دابا ندوزو للسؤال الثالث. حدد العدد الحقيقي الذي صورته ناقص 5 بالدالة f. Déterminer le nombre x dans l'image par la fonction f est moins 5. Donc en général الدالة التألفية كتكتب على الشكل f de x كتساوي ax زائد b. Donc كنعرفو أن x هو le nombre العدد، ax زائد b هي l'image الصورة. Il y a un سؤال قالنا حدد العدد. Donc on cherche le nombre x. Donc x qui prend inconnu dans l'image par la fonction f اللي هو ولا هي moins 5 اللي الصورة ديالو بالدالة f هي ناقص 5 وعندنا f de x كتساوي 4x ناقص 1. Donc f de x راه bien sûr كتساوي f de x. Donc 4x ناقص 1 راه كتساوي ناقص 5. Alors إذن ولا ومنه دونك 4x ناقص 1 كتساوي ناقص 5. وغنخدم العلاقه ديالي. دونك كتبقى 4x بلاصتها كتساوي ناقص 5 كذلك بلاصتها. واحد عدد سالب في الطرف الاخر غيرجع بوزيتيف. دونك 4x كتساوي ناقص 4 x كتساوي ناقص 4 على 4. دونك x كتساوي ناقص 1. دونك moins 1 et le nombre dans l'image par la fonction f égale à moins 5. دونك ناقص 1 هو العدد الذي صورته بالدالة f هي ناقص 5. هاد الجملة ضروري خصكم تكتبوها. دابا ندوزو للكاتريام كيستيون. نعتبر الدالة ج بحيث ج دو x كتساوي f دو x moins 2 دونك جوج عامل 3x ناقص 1 على جوج. On considère la fonction g telle que g de x égale f de x moins 2 facteur 3x moins 1 sur 2. A بين أن G ولا ألف بين أن G دالة خطية معاملها ناقص جوج. Montrer que G est une fonction linéaire avec coefficient moins 2. Alors donc هنا ناخدو بعدا كنا les données ديالنا. عندنا G de x égale f de x moins 2 facteur 3x moins 1 sur 2. غنخدم هاد l'écriture هادي. donc عندنا G de x égale je remplace f de x par 4x moins 1. نعرف أن f de x كتساوي 4x ناقص 1. donc 4x moins 1 moins 2 facteur 3x moins 1 sur 2. هنا je développe كنشر غتبقى g de x égale 4x moins 1. هنا négatif في positif كتعطينا négatif 3 fois 2 ça fait 6x. négatif في négatif كتعطينا positif 2 fois 1 sur 2 ça fait 2 sur 2. كنضربو ديما البسط في البسط numérateur في numérateur ça marche. هنا 2 divisé par 2 جوج مقسومه على جوج اللي هي 1 1 وناقص 1 دو نومبر اوبوزي هادو غيزولو ça marche. غتبقى 4x moins 6x. g de x égale à moins 2 x. Ça marche. Donc g est une fonction linéaire s'écrit sous forme de g de x égale à x. وهاد الجمله خصكم تكتبوها. قلنا g de x دالة خطية تكتب على شكل g de x كتساوي ناقص كتساوي ax. غندوزو دابا للسؤال باء. انشئ في معلم متعامد تمثيلا المبيانيا للدالة f و g في معلم متعامد ممنظم. Donc tracer dans un repère orthonormé les deux représentations graphiques des deux fonctions f et g. Avant de tracer la représentation graphique, donc, un petit tableau qui nous fait les deux points. On sait que pour tracer une droite, il suffit d'avoir 2 points. Donc, avec les 2 points, كنرسموا لهم un tableau كيف قلت. Donc, باش نرسموا واحد مستقيم قلنا كيخصنا جوج ديال النقط. دونك الداله الاولى ديالنا هي الداله f دو x كتساوي 4x ناقص 1. هاد الطابلو هذا رسمتو امان لوفي رسمتو غير بيديا بالزربه. دونك اختاريت النقط a و b وهاد لي بوين اللي اختاريتهم نورمالمون ما خصهمش يكونوا في التمرين. كيف كنقول لكم الاكس كيكون اختياري والاي à calculer يحسب. donc x انا اختاريت لو 0. donc je calcule f de 0. je remplace x في la fonction ديالي par 0. 4 fois 0 ça fait 0. 0 fois moins 1 هي moins 1. في deuxième point اختاريت في l'abscisse 1. je calcule f de 1. f de 1 هي 4 fois 1 اللي هي 4. 4 moins 1 ça fait 3. donc la représentation de la phrase la représentation graphique de la fonction f passe par les deux points A de coordonnées 0, moins 1 et B avec les coordonnées 1, 3.
التمثيل المبيني للدالة F يمر من نقطتين A بالإحداثيات 0 ناقص 1 و B بالإحداثيات 1 3. تفهمين؟ نفس الطريقة غندوزو للدالة ديالنا الثانية الدالة G. دونك كناخدو G de X égale moins 2X. بما أن G دالة خطية إذا التمثيل المبيني ديالها كيمر من اصل المعلم. دونك لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديالها باس بار لو سونتر دو روبير. دونك لو سونتر دو روبير اللي هو الاو، المركز المعلم هو ولا اصل المعلم هو او، الاحداثيات ديالو 0 0. دونك كنختار غير نقطه وحده الام، انا سميت ام النقطه الثانيه. خديت الاحداثيات ديال الاكس هما واحد، اختياري من عندي. ممكن تختاروا اي رقم، غير من الافضل يكونوا ارقام صغار. دونك جا ديال واحد عوضت هنا الاكس والاكس باش بواحد عطاني ناقص جوج. دونك هو الواحد اللي اختاريته وناقص جوج الايغريك هي هنا. عاوتاني لا représentation graphique de la fonction g est une droite qui passe par le point O avec les coordonnées 0 0 et le point M avec les coordonnées 1 moins 2. دونك التمثيل المبياني للدالة G هو مستقيم يمر من نقطة O بالإحداثيات 0 0 و M بالإحداثيات 1 ناقص 2. دونك هنا رسمت المعلم ديالي les x, les abscisses, les y, les ordonnées. On dit O, I, J, ça marche. نشوفوا la première fonction هي la fonction f. هذا المستقيم هذا خديت le premier point اللي هو a 0 moins 1. donc 0 في les abscisses, 0 في les x و moins 1 في y. هذا هو le point a. donc قلنا a هنا كنكتب غير باش نوضح لكم 0 moins 1 و b شنو كان فيه 1 3. donc b هي 1 3. ça marche. رسمت المستقيم ديالي كتبت هنا لا فونكسيون ديالي. دوزيام فونكسيون الداله الثانيه هي الداله جي. الاحداثيات ديال النقط اللي كتمر منها هي او، الا عقلتو قلنا ان جي داله خطيه دونك او 0 0 والام ديالي كانت بقات فيه 1 موان 2. دونك هي 1 موان 2 هي لو بوين ام. ورسمت المستقيم ديالي وجيت كتبت هنا الداله ديالي فوق المستقيم. سا مارش. وهكا غنكونوا سالينا هذا السؤال. ندوزو دابا السؤال الخامس. حل المعادلتين f de x كتساوي 0 و f de x ناقص x زائد 2 كل أس 2 كتساوي 2. résoudre les deux équations. f de x égale à 0, f de x moins x plus 2 le tout au carré égale à 2. alors ناخدو المعادله الاولى ديالنا اللي هي f de x égale à 0. دونك عندنا f de x égale à 0 و f de x بنفسها شنو كتساوي 4x ناقص واحد. اذا اولو ديكريغ ولا فعاودي نكتب اف دو اكس ايكال 0 غنعوضها بالقيمه ديالها اللي هي 4 اكس ناقص 1 كتساوي 0. نخدم المعادله عادي. واحد هنا سالب في الطرف الاخر يرجع موجب بالعكس ديال الضرب قسمه. هنا خصنا نكتب واحد الجمله 1 على 4 هو حل لهذه المعادله. ليكواسيون ادمي اون سول سوليوشن اللي هي 1 sur 4 2.1 sur 4. دوزيام ايكواسيون هذه هي نقلتها هنا. عندنا f de x moins x plus 2 الكل أس 2 كتساوي 2. عوضت f de x بالقيمه ديالها اللي هي 4x ناقص 1. غنبسط هادشي اللي داخل لي كروشي ديالي. 4x ناقص x هي 3x، 2 ناقص 1 اللي هي 1. تفاهمين؟ 2 في هاد لو كوتي في لوطخ كوتي غيرجع موان 2. الا جيتو نشرتو هاد ليدونسيتي ريماركابل، الا نشرتو هاد المتطابقه الهامه غطيحو في 9x او كاري. دونك 9x او كاري كيعطينا ليكواسيون دوزيام دوغري، يعني المعادله من الدرجه الثانيه. حنا في هاد المستوى ديال ثالثه اعدادي 3 اني دو كوليج كنخدموا لي زيكواسيون دو بروميير دوغري، سيتادير عندنا غير x بلا سون بويسانس. اون فوا كنطيحو في البويسانس كنفكروا في فاكتوريزاسيون، واللهم هنا غنعملو من الاول. دونك هنا قلنا 2 كانت عندي هنايا بوزيتيف لوطخ كوتي شنو رجعات نيجاتيف. قلنا ما غنشروش هاد المستبقه الهامه. اذا شنو غنديرو غنقلبوا واش كاين شي عدد اللي نضربو في نفسو يعطيني 2. بيسكو ما كاينش شنو كنزيد لا غاسين الجذر واس 2. دونك هذه هي كامله ا او كاري موان هذه هي بي او كاري كتعطيني ا بلس بي. شي لو سين ديال ا ما تغيرش، فاكتور عامل لي ا ناقص بي. دونك هادشي اللي داخل القوس هنا ما يمكنليش نبسطو. هنا وصلنا لو برودوي نول الجداء المنعدم. الجداء عددي كيعطينا صفر، اما الطرف الاول كيساوي صفر او الطرف الثاني دوزيام بارتي ايكالا 0. دونك 3 اكس كتبقى في بلاصتها. هنا واحد وجوج عندهم دي سين بوزيتيف لوطخ كوتي غيرجعوا نيجاتيف. لانفيرس ديال لا مولتيبليكاسيون اللي هي لا ديفيزيون. هنا عاوتاني عندنا 1 بوزيتيف شنو رجع
négatif, racine de négatif رجعت positif. L'inverse de la multiplication هي la division. هنا خصنا نكتبوا واحد الجملة عاوتاني. المعادلة تقبل حلان وهما ناقص واحد ناقص جذر جوج على 3 و ناقص واحد زائد جذر جوج على 3. بلا ما تكتبوا le x sans mentionner داك le x. Donc l'équation admet deux solutions اللي هما -1 moins racine 2 sur 3 et -1 plus racine 2 sur 3. واحد زائد جذر جوج على 3. بلا ما تكتبوا le x sans mentionner داك le x. Donc l'équation admet deux solutions اللي هما -1 moins racine 2 sur 3 et -1 plus racine 2 sur 3. هنا la dernière question في هذا l'exercice هذا. حدد الأعداد الحقيقية التي تحقق g de x أصغر من أو تساوي f de x. بصيغة أخرى résoudre l'inéquation g de x inférieur ou égal à f de x. D'accord. Donc هنا g de x inférieur ou égal à f de x. قلنا g de x كتساوي لنا moins 2 x خدمناها قبيله و f de x اللي هي 4x moins 1. دابا غنخدم لينيكواسيون المتراجحه ديالي عادي. دونك 4x انا بوزيتيف لوطر كوتي شنو غترجع négatif moins 1 moins 2x moins 4x اللي هي moins 6x inférieur ou égal à moins 1. donc l'inverse de la multiplication قلنا شنو هي دونك هنا خليت هاد لو سين نيجاتيف هنا زدت غير لو نومبر العكس ديال الضرب قلنا قسمه. دونك هنا باش نحيدو هاد لو سين نيجاتيف خصكم نضربوا لي دوز اكستريميتي بار موان 1 ça marche. دونك خصكم تضربوا لي دوز اكستريميتي فوا موان 1. دونك هنا اون فوا نضربوا الطرفين ديال المتراجحه ديال لينيكواسيون في موان 1 اش كيوقع لوردر شونج ترتيب كيتغير. دونك هنا الرمز غيتقلب ça marche. دونك حنا لقينا لا سوليوشن. اش الخطا اللي كديروا هنايا بعض المرات كتخليو هذا الرمز بحال هكا وكتضربوا هنا في موازا عاد كتقلبوا. لا اون فوا نضربوا نقلبوا. تفاهمين؟ اولا تفاداو كاع هذا المشكل غتحذفوا الاشاره وتقلبوا الرمز اوتوماتيكمون. ça marche. دونك هنا عرفتي خصكم تكتبوا واحد الجمله tous les nombres réels supérieurs ou égal à 1 sur 6 sont solution à cette inéquation. جميع الأعداد الحقيقية الأكبر من أو تساوي 1/6 هي حلول لهذه المتراجحة. نشوفكم في فيديو آخر للتمرين التطبيقي الثاني.